هلاو، شلونكم؟ شخباركم؟ رجعت لكم فيديو جديد، والفيديو اليوم عن غسل المواعين، حبيت اغسلها وياكم. ولا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة ليوصلكم كل جديد، حتى وان شاء الله تعجبكم فيديوهاتي اللي قاعد انزلها لكم. وحبيت هسه اغسل وراويكم. سؤال للبنات، بنات هم تحبن المواعين؟ يعني غسل المواعين تغسلنهن لو تعوفنهن على أمجين أو هيج؟ جاوبن بالتعاليق. أني مو كلش بس أحب أغسل المواعين، ويعني مو كلش أظل إذا هواي لا صح أشوفن هواي، بس شنو أنا من أغسلهن أحب أغسل المواعين، أني أحبهن، هيجي يسوون واهيس، يروح تفكير بيهن، هيجي حلوات بالغسل. وأنا أحس نفسي هيجي حلوات من أغسلهن، شي حلو عندي أني. وكتبن انتن بالتعاليق انت تغسلين وتحبين المواعين من تغسلين أو لا. يلا وظلوا شاهدوا المقطع، ولا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة، وراح أخليكم موسيقى وباعوا شلون غسل المواعين وشوفوا للنهاية. أيام في العمر ما بتعديش، نفضل فاكرينها سنين وسنين، مسافات وفراقنا ما بينسيش، مهما تمر الأيام فاكرين. أيام في العمر ما بتعديش، نفضل فاكرينها سنين وسنين، مسافات. وهنا خلصنا المواعين. أو شلون طلع السنقي يخبل، غسلتهن كلهن ويلا فتحت التسجيل، لأن شنو عندي مواعين هواي ما قدرت أصورهن كلهن لأن يصير الفيديو طويل عليكم. لا تنسون اللايك والاشتراك.